كل ما يتعلق بآليات العدالة الانتقالية بهذا السياق، مما يشمل موضوع كشف الحقيقة، وموضوع جبر الضرر وتعويض حقوق الضحايا، إضافة إلى موضوع رد الاعتبار لكل الضحايا، ضحايا جرائم وانتهاكات حقوق الإنسان في سوريا، وإعادة دمجهم سياسيا وثقافيا واجتماعيا في الفضاء العام. هذا المحور الأول اللي دائما معظم مداخلاتنا ومقترحاتنا تتمحور حوله. بالطبع دائما نربط هذه المواضيع المتعلقة بالعدالة الانتقالية وآلياتها القانونية ما يتعلق بموضوع المحاسبة والمساءلة بآليات فورية يجب أن تنفذ أثناء النقاشات الدستورية، وعلى رأسها طبعا الإفراج الفوري عن كل المعتقلين والمعتقلات المتواجدين في السجون الرسمية وغير الرسمية للنظام السوري، إضافة إلى الكشف عن مصير المفقودين والمغيبين قسرا من قبل الأجهزة الأمنية السورية. المحور الثاني الذي دائما ندفع حوله متعلق بموضوع فصل السلطات في سوريا واستقلالية ونزاهة السلطة القضائية، وتحديدا تقويض أو تقليص صلاحيات رئيس الجمهورية بما يتعلق بالعلاقة بين رئيس الجمهورية وتسلط السلطة التنفيذية على بقية السلطات الأساسية في الدولة. كما تعلمون جميعا فإن الدستور الحالي دستور 2012 يعطي صلاحيات شبه مطلقة لرئيس الجمهورية، إن كانت صلاحيات تشريعية أو صلاحيات تنفيذية أو حتى صلاحيات إدارية واقتصادية وغيرها. وبالتالي المحور الثاني الذي دائما ندفع نحوه متعلق بشكل أساسي بفصل تام واستقلال هذه السلطات، نزاهة السلطة القضائية في سوريا وإعادة تعريفها وإعادة حوكمة هذه السلطة القضائية، وبالطبع تقليص صلاحيات رئيس الجمهورية لمنع تغول السلطة التنفيذية في بقية سلطات الدولة. المحور الثالث الذي نتحدث به هو مرتبط أيضا بالمحور الثاني، متعلق بموضوع اللامركزية في سوريا، ومحاولة تطبيق مفهوم اللامركزية بمعناها الحقيقي، ومحاولة أيضا تقليص صلاحيات المطلقة المعطاة إلى المركز في سوريا، بما يعطي المحليات والمحافظات السورية آليات إدارية وانتخابية واقتصادية أيضا تزيد وتعمق من مفهوم اللامركزية، وتعطي للمجتمعات المحلية الموجودة اليوم دور في إدارة شؤونها المحلية دون أن يكون هناك مركزية مفرطة كما موجود حاليا بالنظام الدولي السوري وكما هو مذكور في الدستور الحالي لسوريا. النقطة الرابعة متعلقة بشكل أساسي بموضوع العودة الآمنة والطوعية والكريمة لجميع المهجرين والمهجرات والنازحين والنازحات واللاجئين واللاجئات داخل سوريا وخارجها.